بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. هسه احنا راح نسأل أبو من ونقول له على من يحسدونك؟ أنت مخلي هاي المعوذات يعني بالحواسم وهذا تشينكوات، أنت على من يحسدونك؟ انا من جماعة المقصوصه داناتهم اللي هسه راتب ما عندي. الثق بالله وعندي 8 طلاب مدارس. لا انت عندك اذن ثالثة، هن ذن اثنين سالمات، وين المقصوصه ذاك؟ اجوا قصة. انا من شفتك فرحت، قلت ان شاء الله راح يوصل صوتي. وانا فرحان كلش كلش فرحان. شكرا لك. إيه. حياك الله. عندنا شاي وعندنا الحامض، عندنا النوم وعندنا الزين وعندنا الحار وعندنا الطيب، شاي الخيقاني ومن الذقار مهيل. ها وحلم اليوم اتعين، ها وحلم اليوم اتعين، وين اهل الغيرة وحلم اليوم اتعين. زين. ها الترمس كاسر ظهري، ها الترمس كاسر ظهري، وين اهل الغيرة الترمس. شو تردين؟ شو اجيب لك؟ تجيب انا اجيب لها قمر بلف يا اخي، بس طينا مجال، بس اوقف هسه، بس اوقف يا اخي. هذا شنو؟ انت ليش هيك مخليه؟ ايش؟ ها؟ انت تشحن موبايلك يشحن؟ انا شحنتين أنت عادي عادي. مو انت يابس. تطلع. شو اسمه هذا قبل ما اروح؟ افوكادو. يعني هاي هذا مال المثقفين. يعني مو مالنا انا وياك. لا مو مالنا انا وياك. احنا ايش قد عمرك؟ يعني مواليد 77. 77 ولا ثن، كلش رايحات ولا واحد. شلون نايم المدلول؟ حلوة نومته يعني. تفضل الان، يعني تفضل استاذ علاء وياي، انت تفضل يعني تفضل يعني. بعد ليش ساعة نفتح؟ 4:30. ب4:30. منو وياك هنا؟ منو بشارع الرشيد ب4:30 موجود؟ بس ثاني. انت تقل وتاكل؟